أهلا وسهلا. أهلين فيكي بنتي. أهلين. أهلا وسهلا، تفضلوا. هيجيت شوي وبيجي، منبلش بس يجي. أهلا وسهلا. أهلين فيكي. رح ترجعي على المكان يلي اجيتي منه يا بنت الضيعة. ألف مبروك ست جاهدة. شكرا. الله يفرحكم فيه وتشوفوه عريس إن شاء الله. آمين إن شاء الله. أمير، أنت منيح ابني؟ مو كتير عمو حسن. مزعوج من شان قصة جولبيري مو هيك؟ ومشان تكمل معي أمي عرفت كل شيء. برأيي لا تحكم بسرعة ابني، أساساً الناس ما لازم نحكم عليهم من الظاهر وبس، لازم نعرف شو جواتهم، لأنه هون بتكون الحقيقة تبعهم، وقليل من الناس يلي بيقدروا يكتشفوها. وإذا الكلام يلي انحكى عن جولبيري كان كذب وافتراء، بتكون أنت غلطت غلطة كبيرة. الافتراء بالشرف أسوأ شيء ممكن يعمله الإنسان، ويلي بيفتري ويلي بيصدق ذنبهم نفس الشيء. ولهيك بنصحك تحط كل شيء على جنب وترجع تشوف قلبك شو عم يحس، هو بيقلك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ربي ساعدنا وعطينا القوة لحتى نقدر نربي أولادنا على الأخلاق والطاعة، واجعلهم أتقياء وبارين بأهلهم يا رب. آمين. احملنا إياهم من كل سوء وشر، ولا تفجعنا فيهم لا بمرض ولا بفقد يا رب، وتديمهم بحياتنا. آمين. بارك حياتي جيت وأعطيه الصحة وطولة العمر، واجعله ولد صالح وبار لأهله يا رب. آمين. آمين. بعد عنه كل حسد وشر، واجمعه مع المتقين والأخيار. الفاتحة. حبيبي يلا تعال مشي على غرفتك ارتاح شوي. ما شاء الله على عروستنا الجديدة، حلوة كتير وهادية ومهذبة. معك حق، مع إنه والله بهالأيام هاي صعب الواحد يلاقي عروس مهذبة ومحترمة مثلك بنتي. الله يسعدكن ويحميكن من العين. أنا رح روح ساعد أختي مليكة. شفتي شوفيها شو حلوة. عن إذنكم رح روح شوف الضيافة وإذا ناقصهم شي. تتهنى بهالكنة، والله توفقت فيها، قد إيه حلوة مهذبة، الله يهنيها. أنا بتكفل بالموضوع خالي جاهدة. أنت هلأ متضايقة شوي، بلا ما تشتغلي بالضيافة. يلا روحي اقعدي بالصالون. معك حق، متضايقة لدرجة لهلأ إيدي عم يرجفوا، معصبة كتير، الأحسن روح اقعد. حتى أنتي كمان مصدقة الصور أختي أويا؟ والله أنا ما عاد أعرف شو بدي صدق، كتير مستغربة يلي عم بيصير جولبيري.